بسم الله الرحمن الرحيم قال شيخ إبراهيم جب المصري في متن شيخ أحمد بامبا يا داعي الصوق للأستاذ سلباي لبيك لبيك قد أفديك من داي دعوتنا لولي سيد وسر ندب شريف علي جمع أتباي قيس قياس إمام ماجد علم سام أمام إلى شكل عليساي خوس مقيس كريم بحر كل ولنا هدى ونور لسي عين وأسماء وابل عزيم الندى ما زال يمترنا بكل ما نستهي دون إقلاه روح وروح لنا أهداه قانقون يلفى لديه دواما كل أدماء والذي سكره في الأرض منتشر وفي السماء وأحيا كل ما قاي والذي في فؤادي الحب منقرس فخنا به خيرنا من كل أوضاع والذي من مدينة النوم أيقظنا وأسمح السم منا أي اسماه هو المجدد والمهي بلا فند لحدي ياسين التاح العاقب الداي صلى عليه وأرضى سيقنا كرما رب تقدس من جنس وأنواع والقديم محب الله أحمد سن مج معزر بصرى كل مطواي هو القديم محب الله أحمد سن مج معزم بصرى كل مطواي أتى لأرواحنا يرحى ويفسها من السقاوة قد أديه من راي صلوا ولا تخسى من جعل ومن عذر فهو الجواد الكريم عافس واهي أرضاء ربي بردوان وحمره فينا طويلا بلا بوس وإيراي بحرمة المصطفى خير الخلائق منا دعا إلى الله أهلا كل سيباي والعاد والصاد ما فاس المطيع بهم وما أجاب إليه دعوة الداهي